تحية félicitations اليوم بالنسبة لكم. وبغيت نشير واحد اللقطة كنت درت مورا الهدف، لانه ملي سجلت الهدف كنت في واحد الحركة ما كان خاصني نديرها، لان سبحان الله العظيم انا انسان. كان واحد من الجماهير، واحد ماشي كلشي، اللي كما كنقولوا زاد فيه شويه، بقى يسب في الوالد الله يرحمه. طبيعي كان غادي ندير هذاك ردة الفعل، لانه كل واحد كيموت على والديه. اولا الحمد لله على هذا الانتصار هذا. كنبغيو نهديو الجماهير الوفيه ديال الوداد الرياضي اللي كتساندنا في الضراء قبل السراء. الحمد لله، هذا الانتصار ديال اليوم مهم اللي خلينا اننا نرجعوا سكة انتصارات ونفوتوا لازمه النتائج اللي مرينا منها. ان شاء الله تكون هذه هي الانطلاقة الحقيقية ديال الوداد الرياضي هذا الموسم هذا. هذا الانتصار غادي يخلينا moralement مزيانين باش نوجدوا المقابلة ديال سينبا اللي مقابله مصيرية ان شاء الله نهار السبت. وكنبغي نعتذر من الجماهير الوداديه وكنهديهم هذا الانتصار هذا. يحيى، بالنسبة لكم يعني نقدروا نقولوا discours، يعني جيتوا اليوم طاقة ايجابيه، discours اللي دار بينكم ومن بين الجماهير البارح. بطبيعة الحال الجماهير الوداديه كما قلت لك كتساند الفريق ديالها وكتبغي الفريق ديالها. الحمد لله، البارح جاو عندنا عطونا طاقة ايجابيه، الحمد لله، اللي خلاتنا اننا نلعبوا اليوم شيئا ما بدون ضغط. الحمد لله، هادشي اللي تاثر في رقعه الميدان وحققنا انتصار. يحيى.